لماذا الجون يا عيني لما يا ناعس الأجفان كيف الأيام خلون ما عذب والسبب ما كان سير قلبي رايفك حل لا عاد ردوا ولا جاني توكل حتى ما يسأل ضيع دربي خلال لماذا الجار يا عين لما يا نعيس الأكفان كيف الأيام خلوني معذب والسبب ما كان كذا يا زين تعاملني تعودني على حبك وبالآخر تخليني تعود خافي من ربك سير قلبي رغيبك عن لا عاد رد ولا جان توكل حتى ما يسال وضيع دربي خلاني وضيع دربي خلاني وضيع دربي خلاني سير قلبي رغيفك حد لا عاد رد ولا كان توكل حتى ما يسأل وضيع دربي خلاني سير قلبي رغيفك يا لا سلام عاد رد ولا كان الله توكل الله حتى ما يسأل وضيع دربي خلاني هلا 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 على راسي الخط هلا هلا على راسي اللي فوق واللي تحت على راسي يا زوج إذا يا زين تعاملني تعودني على حبك وبالآخر تخليني تعود خافي من ربك إذا يا زين تعاملني تعودني على حبك وبالآخر تخليني تعود خافي من ربك كذا يا زين تعودني على حبك وبالآخر تخليني تعود خافي من ربك سير قلبي رغيفك حد يا سلام رد وانا جاني توكل حتى على راسي الصفوف وضيع دربي خلاني هوا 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 يا سلام الله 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 عليكم لماذا الجون يا عيني لما يا نعيس الأجفان كيف الأيام خلوني معذب والسبب لماذا الجون يا عيني لما يا ناعس الأجفان كيف
كيف الايام خلوني معذب والسبب كذا الجور يا عين كذا يا ناعس الجفاف كيف الايام خلوني معذب والسبب ما كان ترك قلبي رغيفك حد لا عاد رده ولا جاني توكل حتى ما يسام وضيع دربي في الليل ايوه الله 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 يا سلام هلا هي يلا يا عيتك قوم هلا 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 ايوه عجل ولحال لحال لحال على راسي توكل حتى ما يسال وضيع دربي خلال سير قلبي رغيفك عن لا عاد رده ولا جاني حتى ما يسال وضيع دربي خلال توكل حتى ما يسال وضيع دربي خلال توكل حتى ما يسال وضيع دربي خلال